بخير ناشطين فرحانين المورال طالع هو هذاك. الوغ في هاد لا فيديو جديده دابا جيت باش ندير لكم لا دوزيام بارتي ديال لو بيرمي دو كوندويت او كندا. لا بارتي الاولى كنا هضرنا فيها على ليكزامان تيوريك اللي شرحت لكم en général comment ça se passe. دابا غادي ندير لكم لا دوزيام بارتي اللي هي لا بارتي براتيك. دونك ملي كتنجح في ليكزامان تيوريك كدوزو في لاصاك كيف ما كنت شرحت لكم افون، غير ما كملتش لكم لا فاز ديال النجاح فيه. دونك اون فوا كتنجح في لو بي سي اصلا كيكتبوها لك لي 3 فاز ملي كدوز لي كيسيون ديال لي 3 فاز وكتنجح فيهم تيكتب لك vous avez réussi. ملي كتنجح كتمشي كتعاود تسنى في لا سال داتونت، كيعيطوا لك بيان سور كيكونوا عاطينك واحد لو نيميرو كيعيطوا لك، كتمشي باش تاخذ رونديفو بور ليكزامان براتيك. وبيان سور باش كيسجلوك انك نجحتي باش تاخذ رونديفو ليكزامان براتيك وباش تشري واحد لو بيرمي entre guillemets كيتسمى لو بيرمي دابرونتي. هو غير ورقه غير ان بابي هكذا، سي ان بيرمي دابرونتي اللي ماشي كلشي تيقدر ياخذو. سا ديبون الا كنتي نتايا عارف راسك tu dois pratiquer ملي دابا entre لا فاز اللي نجحتي في لا تيوري و لا دات ديكزامان خاصك دير كلكو براتيك، خاصك تمشي لون اوتو ايكول تمشي دير لا براتيك اولا تبراتيكي مع شي واحد معاك هناك كتعرفوا زعما عنده لي كريتير المطلوبين. كيخصك ضروري هذيك الورقه اللي هو لو بيرمي دابرونتي باش تقدر بور كوندوير. الا ما كانش عندك ولا كنتي عارف راسك مؤهل و توي كابابل انك تمشي دوز لو تيست براتيك sans faire quelques exercices avant ما غاديش تحتاج هذاك لو بيرمي دابرونتي. لو بيرمي دابرونتي كيبيعوه ب $68، فيه جوج اشكال، واحد زعما غير بابي، واحد تيكون بلاستيفي زايد بشي شويه $72 يمكن البلاستيفي ولو نورمال بابي $68. بون هذه غير معلومه اللي حتى هو بحق بحال دابا انا خديته ضروري كان خاصني ناخذو. علاش؟ حيت قلت بغيت جو اكزرسي واحد مره ولا جوج مينيموم قبل ما ندوز الامتحان بور ما فاميلياريزي مع لا روت مع لي بانو، حيت نبدل الطرقه مبدلين، لي بانو مبدلين، نولف داك قف ديالهم ماشي هي قف ديالنا اللي موالفين. بون غير جوست بور ما فاميلياريزي مع لا روت. دونك اون فوا كتمشي كتسجل كتاخذ رونديفو بور البيرمي بور لا براتيك وكتشري هذاك لو بيرمي دابرونتي صافي سي فيني. دونك خديتي داك الورقه ديالك كتمشي اونتر طون كيف ما قلت لكم تو براتيك. الوغ بور لا براتيك ملي كنقول لك بور لا براتيك سيتادير لا براتيك غير انت تو تيكزيرس، غير انت باقي ما وصلتيش للامتحان. بور تيكزيرسي سوا كتمشي كتخلص شي واحد في اون ايكول اللي كيخرج معاك كيبقى يدورك بور فير دي سيركوي بحال في المغرب كيبقى يدورك بقى تشوف لي سيركوي و اون جينيرال كيدورك في ان سيركوي اللي تيكون بحال هذاك لو سيركوي اللي غادي دوز فيه الامتحان. دونك تيكون بلوز او موان بحالو كاع داكشي اللي غيدوزك منه الانجينيور اللي تيكون معاك لاجون ديال لاصاك غادي يدوزك منه الاخر. كل واحد على حسب لا كاباسيتي ديالو. كنتي كتشوف راسك راك توي كابابل دو جيري دير غير مره ولا جوج ولا ما ديرش، كل واحد وعلى قدو. كاين اللي كيدير بزاف ديال لي زيسي، كاين اللي كيدير 4 5 10 كل واحد وعلى قد اشنو داكشي اللي قادر عليه. دونك الوغ سوا كتمشي عند ايكول كيف ما قلت لكم، سوا كتقدر tu peux exercer avec un accompagnateur il doit respecter quelques critères. un accompagnateur يقدر يكون اي واحد، راجلك صاحبتك انا مي كوزان نيمبورت كي، غير يكون عنده لو بيرمي 2 ans هنا في كندا، سيتادير 2 ans وهو كيسوق هنا في كندا.
خاصو يكون معاك في الطوموبيل الا بغيتي انت تسوق بهذاك لو بيرمي دابرونتي اللي خديتي. وكنرجع هادشي كامل كنهضر في لو كا ديال لو شونجمون دو بيرمي دو كوندوير، ماشي الناس اللي يلاه غياخدوا بيرمي دو كوندوير بور لا بروميير فوا ما عمرو كنخدم. انا كنهضر دابا على شونجمون دو بيرمي دو كوندوير، سيتادير كان عندي بيرمي دو كوندوير في المغرب، جيت لهنا بور لو شونجي. دونك هذه لا بروسيدور ديال لو شونجمون. سينون اللي ما عمرو ما كان عنده ان بيرمي دو كوندوير، هذيك راه سي اون اوتر بروسيدور، راه كيقرا عام في اون ايكول وخاصو ينجح في هذيك ليكول عاد باش يقدر يمشي يدوز الامتحان لي زيكزامان ديال لاصاك، راه طويله هذيك، سي تو ان باغاتان. هنا بالنسبه لينا حنا مقصرين لينا لا بروسيدور، هي سي بلوز او موان امتحان وداكشي سي باغي، غير لا بروسيدور اللي قصيره. علاش؟ حيت حنا كنا كنسوقوا افون. دونك نرجع لكم l'exercice pour ceux qui veulent exercer بوحديتهم. لاكومبانياتور كيف قلت لكم خاصو يكون معاكم دائما في الطوموبيل باش تقدروا تسوقوا، يكون عنده بلوس كو 2 ans ولا 2 ans مينيموم هنايا وهو كيسوق. وتا هي مزيانه هاد لوبسيون، كتقدر هذه زوينه كاع زعما، حيت ملي غتمشي الاوتو ايكول غتخلص مينيموم للساعه، غتخلص entre 30 et 50 دولار ولا 25 et 50 دولار على حسب انت لوطو ايكول اللي تحتي فيها. مي غتخلص للساعه باسكو هنا كيخدموا للساعه، غتخلص للساعه لو طوغ اللي كيدير معاك غادي تخلصوا. الا عندك ان اكومبانياتور ولا شي واحد لا فامي اللي عنده هذاك لو كريتير، سورتو انه زعما يلي كونسيون و ادولت، من غير هذاك لو ديتاي زعما ديال ادولت ماجور بعقلو ما عنده حتى شي مشكل جسدي ولا مشكل في العقل، هذا دان كوتي. و بيان سور خاصو يكون عنده 2 ans دو بيرمي، يكون قديم ب 2 ans هنايا في كندا. دونك بون هادشي ديال بارابور ليكزارسيس بارابور افون الامتحان. بوغ الامتحان اون فوا تتقرب لا دات ديال ليكزامان، كتكون بيان سور انت قبل خاصك تكون تواصلتي مع شي اوتو ايكول اللي قريبه لك اولا اللي على حساب اولا اللي جاتك مناسبه في الثمن، كتواصل معاهم باش كتكري من عندهم لا فواتور. الا ما كانش عندك انت اون فواتور ديالك اولا ديال لا فامي اللي تقدر تستعمل نهار الامتحان ديالك، كتمشي عند لوطو ايكول باش تكري من عندهم لا فواتور. اون جينيرال كتكون هذيك ليكول باغ اكزومبل كو تو اكزercer عندها كلكو زور، كتجي كتقول ليها لو جور جي عندي اكزامان راني غنحتاج هاد لا فواتور، كتكريها من عندهم حتى هي بالفلوس بيان سور. في لاصاك تيقولوا لك سي اونتر 30 و 50 دولار، مي تقدر تطيح في لي زوتو ايكول اللي يكريو لك ب 25 دولار ويكريو لك دونك خاصك اوبليغاتوارمون تكري اون فواتور. الا ما عندكش كتمشي غير عند لوطو ايكول كتفق معاهم تيقيدوا لو نون ديالك لا دات امتى عندك ليكزامان وداكشي، وانت النهار اللي كيكون عندك ليكزامان اون فوا كتمشي لاصاك كتلقى لا فواتور تما هما مخلينها لك، جابها لو مونيتور جابها تما لاصاك على ودك انت باش دوز فيها لو تيست. اشنو تاني اللي خاصكم تعرفوا؟ دونك دوران لو تيست في ليكزامان براتيك تيكون معاك واحد لاجون ديال لاصاك، تيكون معاك جالس معاك تي اكومبانيك، تيبقى بيان سور كيشوفك اشنو كدير، كيفاش كتخدم رجليك اللي كفايش زعما اش من بيدال كتخدم بها. سورتو كو هنا لا ماجوريتي نقول لكم شي 90% ديال لي فواتور اوتوماتيك، دونك قليل فين كتلقى المانيوال. دونك لا ماجوريتي اوتوماتيك. بالنسبه للناس اللي ما مولفينش الاوتوماتيك هادي زعما سي لوكازيون بيان سور باش يمشيو براتيكيو قبل ليكزامان. هنا فين كتكون مزيانه يفو براتيكي باش تولفي على الاوتوماتيك، تولفوا على لي بيدال على لي سيستيم، باسكو نبدل هو ساهل زوين ولا غير نبدل على لو مانويل باش نهار الامتحان ما تطيحوش في شي مشكل. دونك لو مونيتور تيجلس معاكم تيبقى حاديكم تيشوف لو ديتاي و تينوتي اون ميم طون، عنده ان تي كارني ديالو، عنده واحد لا فيش تيبقى ينوتي. كيلاحظوا هما كيعطيوك بحال دابا ما كيبغيوك تجيب 100% زعما تكون ما درتي حتى شي غلط حتى شي ديتاي،
ولكن كيعطيوك واحد لا بتيت مارج، شي غليطه صغيره ولا شي حاجه ما شفتيش ادغوات ما شفتيش اغوش ما شفتيش لونغل مور شويه. هما دابا راه ملي كتمشي عند لو مونيتور، علاش قلت لكم مزيان ان الواحد يمشي عند ان مونيتور قبل ليكزامان يدير لو سيركوي شويه. لو مونيتور تيعطيك داك لي زاستيس اللي خاصك دير حدا لاجون د لاصاك، حيت السوغان حدا لاجون د لاصاك شكل، وملي كتخرج لافي اون جينيرال شكل اخر، كتاخذ راحتك. مي حدا لاجون د لاصاك يفو زعما اتر كاري، ما خصكش تلوبي شي حاجه. دونك هذاك لاجون لو مونيتور ديال لوتو ايكول تيبقى يعطيك لي زاستيس اشنو خاصك دير ملي توقف في باسكو هنا عندهم ملي توقف باغ اكزومبل في ستوب يكون فيه 4 ديال هكا تقاطع الطرق، خاصك تزيد مازال شويه وتشوف غوش دروات غوش ودور تشوف لونغل مور، ولونغل مور خاصك تحرك فيه هكذا. سي دي بوتي ديتاي اللي تقدر انت في السوغان العادي ما ديرهمش، ما غتهتمش ليهم تالما، مي هما كيلاحظوا غير بوندون الامتحان. هادشي خاصك ديرو غير بوندون الامتحان، وابخي ديك الساعه سوق سوغانك العادي. اشنو تاني خاصكم تعرفوا durant لو سيركوي كيدوزكم واحد لو سيركوي معروف تيكون تما حدا لاصاك اللي غادي تمشي ليها. سا دور ابوبري 30 مينوت. السوغان كيبقى يدورك من هنا 30 مينوت، كيبقى يدورك في لو سيركوي، عندهم ان سيركوي تما كيدورك فيه durant 30 مينوت وهو كينوطي. وفاش كتسالي لي 30 مينوت كترجع لاصاك كتسنى شويه، كيعاود يخرج عندك تيقول لك واش tu as réussi ولا tu dois refaire. هذا ما كان بالنسبه للناس كي ريوسيس، راه صافي كيسالي تما، كتسالي هاد التماره كلها وكترجع في حالك وكتبقى تسنى في لو بيرمي كيوصلك باغ بوست سي بون. وبالنسبه للناس اللي ما نجحوش راه بيان سور كيعاودوا ياخذوا رونديفو تما في لاصاك ويعاودوا لا ميم شوز، يشوفوا فاياش كاين نقص عندهم باش المره الجايه ينجحوا فيه. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم واللي مهمه، سي كو انا جو كونساي الناس اللي يلاه جاو هنا لكندا يديروا البيرمي ديالهم في لي 6 بروميير موا. لي 6 بروميير موا يديروا فيه البيرمي قبل 6 موا يديروه. علاش؟ حيت ما غاديش يحتاجوا انهم يشريو هذاك لو بيرمي دابرونتي، ما غاديش يحتاجوا يشريوه، غادي يستعملوا غير لو بيرمي ديالهم ديال المغرب اللي جابوا معاهم. انا جو بارل المغرب باسكو عارفه غير لو كاد المغرب، ما نقدرش نقول شي بلاد اخرى ما عرفتش شنو واش دايرين معاهم لا ميم شوز ولا لا. دونك بالنسبه للمغرب فاش كتجي لكندا لو بيرمي ديالك، لو بيرمي ماروكان لي فالابل 6 موا، تقدر تسوق به 6 موا هنايا في كندا. دونك في كيبيك نهضر على لا زون ديال كيبيك اللي انا فيها. دونك من الاحسن الواحد ملي يلاه يجي يدير لو بيرمي ديالو في هذاك لي 6 موا، باش بلا ما يشري هذاك لو بيرمي ابرونتي ب $70 ولا شحال، يستغل غير هذاك لو بيرمي ديالو يسوق به، اكزيرسي به، يدير بزاف د الحوايج يتحرك به، وياخذ لو بيرمي ديالو ويتهنى في حاله من الاحسن. بون جو بونس كو جي في لو تور ديال كاع داكشي اللي بغيت نقول لكم. نتمنى انني تكونوا استفدتوا غير شويه من هذا الشيء اللي عطيتكم. كاين بزاف ديال لو ديتاي، ولكن كاين بزاف ديال فريمون اللي خاصو يتعرف هنايا. كنتمنى انني كنت خفيفه عليكم في هذه لا فيديو. تهلاو في راسكم و على فيديو بروشين. باي.